تحدت التقاليد الملكية وفعلت العجائب لتصبح ملكة على مصر، بعد أن تزوجت أخاها واستولت على الحكم من ابن أخيها الذي عاقبها بعد وفاتها وطمس هويتها. ارتدت زي الرجال ووضعت لحية مزيفة لتصبح رجلا وتحكم مصر لأكثر من 20 سنة. الملكة الفرعون. حتشبسوت ابنة الفرعون تحتمس الأول وزوجته أحمس. كان والدها ملكا محاربا شن حملات ناجحة على النوبة وسوريا. بعد وفاته انتقل العرش إلى زوجها تحتمس الثاني، وهو أيضا يكون أخاها غير الشقيق. بعد حكم دام ل5 سنوات كما ترجع بعض المصادر، توفي تحتمس الثاني وانتقل الحكم إلى تحتمس الثالث ابن زوجته الثانوية إيست. وبسبب صغر سنه تولت حتشبسوت مسؤولية تحتمس الثالث وأصبحت وصية عليه. وطبقا للأعراف فإن الحكم في هذه الحالة يكون مشتركا بين الطرفين، لكن حتشبسوت أصبحت تتصرف وكأنها الحاكمة الوحيدة لمصر، وأطلقت على نفسها اسم سيدة الأرضين. وعندما أصبح تحتمس الثالث على مشارف أن يصبح حاكما شرعيا لمصر، قامت حتشبسوت بأداء لعبة جريئة وماكرة، حيث أعلنت نفسها فرعونا واعتمدت الشعارات والألقاب المرتبطة باللقب، كما صورت نفسها على أنها رجل بجسد ذكر ولحية مستعارة، حتى أنها زعمت أن الإله آمون هو والدها. هذه الخطوة الجريئة وغير المعتادة في المجتمع المصري آنذاك لم تكن لتحدث لولا دعم كبار المسؤولين في المحكمة، بمن في ذلك سنموت المشرف على الأعمال الملكية، وخاطروا جميعهم بحياتهم، لأنه في حال استلم تحتمس الثالث الحكم بطريقة ما ستكون نهايتهم المحتومة. الملكة المسالمة. لم تتمكن حتشبسوت مضاهاة غزوات والدها ونجاحاته العسكرية، لذلك أخرجت الجيش من المعادلة، وبدلا من إرسال الجنود إلى الحرب قامت بإرسالهم في رحلة استكشافية إلى أرض بونت الأسطورية على طول الشاطئ الجنوبي للبحر. تلك الأرض التي يعتقد أنها تقع في شمال شرق إفريقيا، ويعتقد أنها مكان يقع بين إريتريا وأثيوبيا وجنوب السودان. حققت هذه البعثة نجاحا هائلا، حيث عادت محملة بالذهب والعاج ومجموعة من الحيوانات الغريبة، الأمر الذي زاد شعبيتها وسمعتها بشكل كبير. وخلال فترة حكمها عاشت مصر فترة سلام وازدهار لا مثيل لها، حيث قامت ببناء مشاريع ضخمة، بما في ذلك زوجان من المسلات المهيبة في الكرنك. وكان الإنجاز المعماري الأكثر جمالا هو المعبد الجنائزي في الدير البحري، وأطلقت عليه اسم أقدس الأماكن المقدسة. وبعد حكم دام لحوالي 21 سنة توفيت حتشبسوت، وتولى تحتمس الثالث العرش أخيرا، الذي سرعان ما تحرك لمحو حتشبسوت من السجلات التاريخية وشن حملة ممنهجة ضدها، حيث قام بتشويه آثارها وإزالة اسمها من قائمة الملوك. وظل حكمها مجهولا لعدة قرون، ولم يعرف العالم عنها شيئا حتى سنة 1822، عندما بدأ علماء الآثار في فك الرموز الهيروغليفية في دير البحر، حيث تم استعادة إرثها وإنصافها لكونها ملكة متميزة، بعد أن أوجدت لنفسها مكانا بين حكام مصر الأقوياء. فكيف تصف فترة حكمها؟ وما رأيك بما فعله تحتمس الثالث بعد وفاتها؟